بعض الرياجيل ما من خوته فايدة. راس يلي مهمك من تردى وطاب، في الحاجة الهينة والحاجة الكايدة، تعيش عيشة عزيز وتندفن في التراب، ما ينقصكم شيء من الله برايده. كل المكارم توافق ما ورد في الكتاب، حتى لو تشوفها في المجتمع بايدة. الناس معاه تطمح للأجر والثواب، مع المظاهر وحب الشهرة الزايدة. ودك تضيف الرجل ولا تضيفه سناب، لو انك مطاول وجهه ومتجايده. المجد موقف ثبات في وجيه الصعاب، ما هو بظل ظليل ولقمة جايدة. والقدر في الكلمة الذربة ولين الجناب، ما هو بقدر الطعام اللي على المايدة. ما يعتبر من خطاه إلا من أخطأ وتاب، لو انه عاد عمره ما هو بعايده. ابليس يستدرجك عكس اتجاه الصواب، ويدور اللي على خاطرك ويصايده. استاصل اللي ما منها الا الشقا والعذاب، مثل ما تستاصل الاورام والزايده. وافلح لا شفت دروب ممهده للغياب، بعض الرياجيل ما من خوته فايده.